السلام عليكم، رانا مع خونا الوناس. خويا الوناس، كلمه. والله يعني العظيم غير صدقوني غير نحس روحي 18 سنة، 17 سنه. العيا كاع تاع رمضان هذاك كان عندي في ال bassin الوجع، ملي خلاص رمضان هو يوجع فيا. راني نحس في روحي شغل bébé، طاعشن bébé، نحس بالحوايج شغل كاع العيا ويخرج. ان شاء الله، الله ربي يحفظك ان شاء الله يا شاكر. خونا الوناس، اليوم درنا له session تاع physiothérapie وتانيك درنا له l'infrarouge باش نسخنوا له les muscles وكاع يديك la fatigue اللي تماك و l'inflammation باش تعاود تحبط له. على جال هذيك les muscles تاعو ils ont bien répondu، ما شاء الله. لا لا، ما ما شاء الله. هاد la thérapie هادي c'est entre 25 minutes et 35 minutes، و en même temps نبدلو الاشعه، نخدمو من الفوق، نعاودو نحبطو من ال cervical ونحبطو. كلمة اخيرة خويا الوناس. يا خويا نقول لك حاجه، صدقني يا شاكر، any time وين نجي لهنا ندير هذا الماساج وندير هاد الطرطق تاوعك نحس روحي bien très fort، très très bien كاع. ودوكا غير نكمل ان شاء الله، انا غدوه راح نبدا الخدمه، على بالي نولي souple jeune صغير كاع. اللي عنده ظهره، عنده الماصو، عنده anything، والله غير مرحبا به عند شاكر. ماشي تما كي راهو يزعمني هنايا، درت حوايج بزاف من قبل، بصح كي نجي هنا نرتاح. دوك انا في هاد الدقيقة راني نحس روحي très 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 bien، السطر كاع راه. ما شاء الله. من العشية ان شاء الله يزيد يتحسن ان شاء الله. ما شاء الله، ما شاء. كما راكم تشوفوا دوك هكذايا من ال chaud لل froid. عمو الوناس، مسخانه البرودة كيفاش ال ice؟ اوه، نحس حاجة شغل تسوكي، حاجة شغل تمص، اي نحس حاجة شغل تمص، ما شاء الله. هذا directement l'externe، مسخانه البرودة. برودة برودة. ما شاء الله. بزاف. ربي يحفظكم ان شاء الله. خاوتنا لندن حجامه، مرحبا بكم، محلولة à partir next week، عيطوا لي week-end، مرحبا بكم خاوتنا، نقول لكم سلام.